عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. طيب البهيمة وتصفيك بقري. باخي ديما على البهيمة. ما كل لكم طيب على الأقل. يا بهيمة بصفتك. زبي اشريك بدل زبي الكلام ليك قاعد ميك زب على صرمك يا حاج. انا جيت من الفضاء. جيت من الفضاء. جيت من الفضاء. ايه انا مخلوق مانيش انسان انا. انا جيت من الفضاء. فضاء يعطيك عقبة على صرمك. انا جيت من كوكب اخر. كوكب اخر. اشنو كوكب اخر؟ كوكب اخر. ايه شو؟ كوكب اخر. كوكب اخر. اي جيت من المريخ. من المريخ. يعطيك عقبة على صرمك. هي عاد ميك. يا راح ميك عندي كلب انا. مياو. زبي. انت قطوس. قطوس. يعطيك عزمة على صرمك. يا علي. انا ولدك محمد. ولدي محمد. واشرب واشرب باي. صحة وبشفاء. ايش فيك عايزك؟ رد بالك تبزع القهوة عاد، رد بالك، رد بالك. رد بالك تبزع القهوة. لا لا لا. لا اسمعني. انا توا راني مسكيرة واحد. في بالك اللي نحنا توا الفرنسيس رجعوا احتلونا؟ احتلونا؟ فرنسا. ايه رجعت احتلتنا. فرنسا عاودوا احتلونا، عاودوا. ربي ينجح. ها؟ نجح فرنسيس يا علي. الفرنسيس احتلونا احتلونا احتلونا، دخلوا لبلادنا بالكرتوش. زبي. اي يحتلونا يا ولا حال يا ولا. خلوا ربي ينجح. احتلونا الفرنسيس. حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وليت طلع وليت مع الثوار أنا. مع الثوار؟ بسلاح نضرب وكل شيء. تضرب. déjà اسمي مطلوب في توا الجيش الفرنسي يفركس فيا. فركس فيك؟ اي. وين كان روحك؟ هوك نضرب نرمي نضرب كرتوشه ونهرب انا، نتخبى هوني بحذاك. تخبى بحذاك؟ هما الحاكم دا يفركس فيا نجي نتخبى بحذاك. حاكم. اي باش حتى كان جا الفرنسيس يهزوني يهزوك معايا. لا راح نيك حسب صرمك. قاعد نيك. خليني بحذاك باش كان يهزوني. لا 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 قاعد نيك. يهزونا من بعضنا. قاعد نيك. تحب تونس انت؟ تحب تونس؟ لا ما بحب تونس. ها؟ مخلوط. تحب تونس ولا ما تحبش؟ لا ما نحبش. يا ولدي بلادك تونس. يا ولدي بلادك تونس. ايه شو عملها؟ لازمك تكون مجاهد، تكون من الثوار معايا، تنضم معايا. نضم معاك. نعطيك سلاح وتمشي تضرب معايا بالكرتوش. لا ما نعرفش نضرب انا. اضرب بالحجر. بالحجر. تعرف تضرب بالحجر؟ ايه. هيا باهي مال. اشرب، خليه يشرب قهوته تو. صحة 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 وبشفاء. عايشك. هيا اش قلت؟ اش قلت؟ تضرب معايا في الكرتوش والحجر؟ نعاونك تاني ربي. كيفاش اسمعني، هي راهو مسألة حساسة، مسألة حساسة هذه راه. ايه مسألة حساسة نعم. خاطر توا الحاكم يفركس فيا déjà في راس النهج. فركس فيك انت؟ انا توا بحذاك. ايه. هوكا كي يجي يهزني الحاكم ما تخليهوش انت. كي يجي الحاكم يهزني ما تخليهوش. وعلاش هارب انت؟ ماني قلت لك تبع الثوار انا كنت. تبع الثوار. تخليه الحاكم يهزني؟ لا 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 ما نخليك. يهزوك انت مالا؟ يا رحميك عزبة نسلمك. انا نسالك انا وياك. قاعد نيك زبة نسلمك. مش قلت لي ما يهزوكش؟ ما يهزوكش وراك. ها؟ مخروط. ها؟ ها؟ يعني انت طلعت ماكش وطني. يا رحنيك عزبة نسلمك. انت بعت البلاد. لا في البلاد، يا رحنيك كنت في بلادك. امان يقدر حد بابا كلها تروح. يا لولو عندي حل توانا. شنو الحل؟ الحل اني نجيب شكون يحارب معايا بالفلوس. نعطيه مليون ويحارب معايا. مليون؟ انا باش نهز حمادي الحربي. حمادي الحربي؟ حمادي الحربي خويا. باش نهزو يحارب معايا. يحارب معاك؟ باش نشوف زوز رجال اخرين كاسحين. حاجتي برجال كاسحين. شقلت؟ شقلت؟ اي باي. تمشي انتي؟ انا ما نعرفش. ما نعرفش حاجة ما نشد المك على ما نعرفش. برسمي؟ والله. يا ناري عليك. الله غالب اخويا. يا ناري على العياري. كاظم ولا سلمك. طلعت دخفة انتي. طلعت دخفة. لا علاقة بالأناقة، شو ندخلك في الحرب وفي الباندية؟ ما تحكي لي أنا باندي وباندي. أنا غالب أخويا، أنا غالب. كلخ على الناس طلعت. طلعت تكلخ علينا انتي. أنا نكلخ عليك ما نعرفش. وديش ما تحكي لي أنا باندي باندي. باندي نضرب الواحد بالجاية. انت فيلح كان فينا تضرب كان فينا انت. اباري انا كلاخ كبير. انت اخرتك تشرب شوية قهوة كاو. حمادي ما شاء الله عليه، حمادي كاسه، حمادي كان مسكرها لحوم. حمادي شكون حمادي؟ حمادي الحربي كان لحوم الكل تخاف منه. اخويا هذاك. كانت لحوم الكل تخاف منه. تخاف منه لحوم الكل، قال لك كان باندي باندي، صحيحه؟ صحيحه. حمادي باندي؟ ايه. حمادي اخو حمادي عمي باندي. حمادي خوك باندي عليه. كان يخافوا منه؟ نعم. شكون كان يخاف منه؟ خياله؟ الحاكم كان يخاف منه. الحاكم يخاف من خوك؟ اي نعم. يا دي زبية تكليخ يا ولدي، حرام عليك. يا عيني خلك فيك صحيح انا. لا كليخ، وانت باندي؟ انا كنا فماش منه. انا مش باندي انا. انت عاقلة؟ عاقل. ارجع فيديو القدم قال لي خويا عاقل وانا مجرم. قاعد نيك. قال لي خويا عاقل وانا مجرم. وانا كاسح باندي يعني، ما مش جرام بونديه. يا علي امكسح انت ولا حمادي؟ في التاريخ انا اقوى من حمادي. اقوى. قوي هو ربي سبحانه وتعالى. الله الله. ايش الموضوع ده يا حاج؟ انت تخاف ربي؟ خاف ربي. وتعطي حق الناس؟ اي نعم. ما تظلمش الناس؟ لا ما نظلمش. ولدك محمد. ايه. سلفته 20 دينار. ها؟ سلفته 20 دينار. صرفت 20 دينار، ايش عم بيها الفلوس؟ مشى يسكر بها. ما حسش. مشى يسكر بيهم. ولدك يشرب في الخمر يا علي. ايش عندكم شنو نعمل له ترى؟ بالله ايش عندكم شنو نعمل له؟ امورك انت ولدك امورك. المهم نسينو 20 دينار. بما انه انت راجل تخاف ربي وتصلي وباهي. ايه كح. ها؟ كح. راح عليك عصبة نصدق الكح. راح عليك. كح الفلوس. لا ما عنديش يا ولدي. مش ولدك هو. على غالب ولدي على روحه. متبريت منه صحيح. عندك حلين، يا تعطيني 20 يا تتبرى من ولدك. علي عندك حلين، يا تعطيني 20 دينار يا تتبرى من ولدك. راح نيك عصبة نصدمك. انا ما عنديش 20 دينار نيك. تتبرى من ولدك مالا؟ تبرى راسك قلت. تبريت منه؟ بريت منه، بريت فيه 20 دينار. تبرى منه. هكا تبيع ولدك على 20 دينار. ايش عندي مش نعمل له؟ تبيعه. هذه هي الأبوة. يا راح نيك هات على الصدق عاد. في بالي بك حنين. انا حنين على ولدي الزبي. ما شكون حنين؟ يا علي هات عليك وفات، هات وفات، هاي وفات. تخمر بابا. يا دي التنوة هذيك، يا دي التنوة هذيك طيب عليك. تبيع ولدك، تتبرى من ولدك يا علي. هذا براسم. ولدك باهي هو. براسم. هو باهي محمد. باهي على روحه. هو باهي ولا خايب؟ لا قلت لك على روحه. اي باهي على روحه. وخايب. وخايب على روحه. ما تحبوش انت؟ نحب ولدي على ما نحبوش. يا 20 دينار مالا. راح نيك عاد ولا صدمك. راح نيك. ما تحب ولدك. راح نيك عاد ولا صدمك. 20 دينار حرام فيه. لا راح نيك هاي من عندي لمك. امشي نيك. يا حاج. بتحدى نيك. خليني نعطيها لك. باهي باهي سامحني باهي. انا ولدك محمد. ولدي محمد. حبيت نجربك. يا اخي طلعت بيوع. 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 بعتني طلعت بيوع بعتني. راح نيك على فيلمك عندي نمك. قاعد نيك. انت ما تحبنيش انت. قاعد نيك زب على سلمك. انت ما تحبنيش، في بالي تحبني، في بالي ولدك انا. ولدي انت؟ اي. ولدي؟ اي ولدك، تضرب فيا عندك. لا انا ما قلتليش من الاول عاد. انا في بالي بيك تحبني، طلعت ما تحبنيش. لا ولدي كل حاجة بطريقة. على جرد 20 دينار قلت لهم ما نعرفوش. لا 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 ها؟ عصبة راسك الحيط. على جرد 20 دينار باتني. جرد 20 دينار باتني. 20 دينار؟ مبول انت. شكون الوقت هذا وشكون عنده فلوس؟ ولا بلا على روحك. الوقت هذا حتى حد ما عنده فلوس. والله شو يصلح عليك؟ شوف غافل واحد اخر. ياك انت غافل. انا غافل. انا نعطيها لك انا. بس؟ نعطيها لك ولا تخسر ولا تكسب. انت تبغي. هيا. هاي bye bye. ها؟ bye bye. مع السلامة.